بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج، صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش، مشفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم، جسمه مقدس معطر مطهر منور، مقدس معطر مطهر منور في البيت، مطهر منور في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى، صدر العلا نور الهدى. كافي الورى مصباح الظلم، جميل الشيب شفيع الأمم. صاحب الجود والكرم، والله عاصمه وجبريل خادمه، والبراق مركبه، والبراق مركبه، والمعراج سفره، وسدرة المنتهى، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه، وقاب قوسين مطلوبه، والمطلوب مقصوده، والمطلوب مقصوده، والمقصود موجوده، والمقصود موجوده. سيد المرسلين خاتم النبيين، سيد المرسلين خاتم النبيين، شفيع المذنبين أنيس الغريبين، شفيع المذنبين أنيس الغريبين، رحمة للعالمين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين مراد المشتاقين، راحة العاشقين مراد المشتاقين. شمس العارفين، شمس العارفين، سراج السالكين، مصباح المقربين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين، محب الفقراء والغرباء
والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما آمنت بالله صدق الله